السلام عليكم حبايب قلبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اكو عالم هواي تسال ليش الغرب احسن من عندنا. راح اقول لك ليش. ما اصير براسك متحكي على قولتهم او اصير براسك احسن من عندك، لا، انت اخوي وان شاء الله ماكو فرق، بس راح ابين لك كون انه احنا طلعنا ورجعنا، راح ابين لك كم شغله ليش هم احسن من عندنا. طبعا هم مو احسن من عندنا كل احنا، لا، احنا يروحون فدوه، بس اكو شغلات هم يسوونها احسن من عندنا، وعندنا عالم هنا خربت على الزين. مثلا هناك شو تريد تلبس البس، شو تريد تسوي سوي، شو اليوم ما حد يقول لك شنو انت. لكن هنا مع الاسف تجيب علاقة لبيتكم، ايش بيها العلاقه؟ يروح يقول لاهله ويروح يقول لجماعته اليوم بيت فلان جابوا علاقة كبيره، لو جابوا علاقة اثنين، لو بيت فلان اليوم طبوا لهم خمسة سته، لو بيت فلان اليوم جاهم خطار، لو بيت فلان هيك، لو بيت فلان هيك. ومو فوق هذا كله على صاحبه منه وبيه يحكي وراه، فلان هيجي، فلان هيجي، ذاك هيجي، ذاك صعد السياره، تدرون فلان هيجي سوى، خل اسولف لك اليوم هيجي صار، خل اسولف لك ذيك هيجي اليوم. يعني هذا ما ينسد، اذا ما يلقى واحد يحكي عليه يحكي على روحه. فهذا الشيء الفرق. هذولاك لا، هذولاك ما يحكون على اي واحد، هذولاك ما لهم علاقة باي واحد، هذولاك ناس متحضره ما لهم علاقة باي شيء. صحيح احنا هنا عندنا مثقفين وعندنا هنا ناس اوادم، بس للاسف الناس الهمج اغلب من الناس المثقفين. هسه اوضاعنا احنا متدمره، يعني ما حد يجيك يفكر باكر ايش راح يصير، شنو راح يصير بالدوله، شنو لا. هسه واحد حاط عين على الثاني، يعني للاسف يعني حتى مثلا اكو نسوان، للاسف يعني النسوان اذا زوجت جوارينهم تضوج، هاي زوجت هاي الهيك، هاي الهيك، هاي الهيك، تظل تحكي عليها بالمنطقه، تحكي عليها بكل مكان لين تزوجت. واذا بنتها تزوجت، لا، بنتي ملاك مال الله، يعني على نفسه ملاك، على العالم لا، حرام، غلط حكي. الشباب كذلك، شاب اذا مثلا تشوف شباب مرات تلبس تبدل، هاي شوف هذا ايش لابس، شوف هذا هيك، شوف ذاك هيك، بس من هو يلبسهن لا، شنو هو ملكاني، يعني على نفسك ملك okay، بس على العالم لا، اللسان ما يسكت. فهذا الفرق. هذا ذولاك اكو شيء اسمه عليكم بانفسكم، لكن هنا لا خالي، هنا اذا تريد تتسوق للبيت تحسب يكون المنطقة فارغة للطب، تحسب يكون ماكو واحد من الجوارين، تحسب يكون بوع منه ومن للطب بعيالك للبيت. للاسف يعني هذا الشيء اللي يخلينا نفترق عن ذيك العالم. يعني بابا هذا الكلام للي يعرفون نفسهم، اللي يحطون نفسهم بكل شيء، هذا لكم. عوف العالم، ما لكم علاقة بالعالم، عيش حياتك انت، عيش حياتك، يعني الصلاخ، البس شتوي، البس صيفي، طق على روحك، موت، شمر روحك بالشارع، انا شو لي علاقة بيك؟ وانت همي انا شو لك علاقة بيه؟ كيفي مزاجي انا، عقلك براسك تعرف خلاصك، شو لك علاقة بالعالم؟ يا اخي اصحى اصحى، ايش بيك؟ انا ما اصير براسك خوشي واعلمك، لا، بس هاي شغلات جاي نشوفها احنا، جاي نعيشها يوميا، جاي نشوفها بالشارع، فلازم نحاربها. اذا مو انا احاربها وانت تحاربها، يعني راح نبقى هيك ما راح نتغير. اللي اطلبه منك انه من تشوف واحد هيجي لو يحسد، لو يطبع لك جايب للبيت، لو يحكي على عرضك، لو يحكي على جوارينكم، المفروض ترده، لان ما دام حكى على ذاك راح يجي يوم يحكي عليك. خلي بالك انت تحكي على العالم، هم اكو واحد مثلك راح يحكي عليك. واسف على ازعاجكم، اخوكم حسين الثقيل.